السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال السنة الأولى في إعدادي. العنوان ديال هاد الدرس هو Décrire les personnages d'un conte. La page 33. Décrire les personnages d'un conte. Donc, باش نبغي نكتب واحد لو كونت ضروري خصني نهضر على لو بيرسوناج برينسيبال ديالي. غادي خصني نوصفو هاد الشوية، داكوغ، الداخل ديال لو كونت. دونك اليوم نشوفو كيفاش هذا غير الدرس الأول، من بعد غادي نشوفو نتعمقو فيه شوية. دابا غير بحال قلتي نهضرو عليه سطحيا. دونك عندنا في هاد لاباج 33 عندنا هاد ليماج. دونك سيت اون ايماج كي روبريزونت ان بيرسوناج دي ديسان انيمي. هاد البيرسوناج ديال رسوم متحركة اللي معروف هو سبونج بوب، أو بيان بوب ليبونج. دونك ليبونج هي البونجا، بوب ليبونج. دونك هنايا j'écoute et je comprends. J'écoute attentivement le texte lu par mon professeur. Donc le professeur غادي يقرا عليك واحد لو تكست، ما عندكش هنايا. غادي يقرا عليك واحد لو تكست اللي غادي نشوفوه من بعد، وحنا غنحاولوا نجاوبوا على هاد لي كيسيون اللي متعلقين بهاد لو تكست. دونك لو تكست كيهضر على بوب ليبونج، لا ديسكريبسيون دو بوب ليبونج. دونك فوالا لو تكست. نحاولوا نقراو لو تكست. Bob l'éponge, اللي معروف بسبونج بوب. Bob l'éponge est une éponge de mer. On voit l'éponge عايشة في التربة ديال البحر. Qui ressemble au plus haut point à une éponge de cuisine. كيشبه ديك البونجة اللي كنستعملو في الكوزينة. Il a des yeux bleus, la peau jaune moutarde. عنده عينين زرقين والجلد ديالو صفر بحال اللون ديال المطارد. Il a de nombreux trous répartis autour de son corps, une bouche laissant apparaître de dents écartées. دونك عنده عامر بالثقوب في الجسم ديالو كاملين مفرقين في الجسد ديالو، والجسد ديالو وي une bouche واحد الفم laissant apparaître de dents écartées كيخلينا نشوفو عندو سنان مفرقين. Il est toujours vêtu, vêtu c'est-à-dire جاية من vêtements, c'est-à-dire habillé. Bien, il porte toujours une chemise blanche, camisa blanche, une cravate rouge, cravate rouge, d'un pantalon brun, un سروال قوي, et des chaussures noires. Bob l'éponge est un personnage dynamique et optimiste, mais également très naïf. Bob l'éponge هو هاد الشخصية ديناميك، بحال هكا حركي بزاف، اوبتيميست متفائل، مي تري نايف. نايف هي ساذج، ساذج هي كيقد الزربة. L'un de ses passe-temps préférés est la chasse à la méduse. لو passe-temps c'est-à-dire الهواية ديالو، من بين الهوايات المفضلة ديالو هي كيصيد لا ميدوز. دونك لا ميدوز هي قرن ديال البحر. Bob l'éponge travaille comme cuisinier dans un restaurant nommé le Crabe Croustillant. Donc كيخدم واحد الريستورون ديال لو كراب، ديال داك مستر سالطا إلا كتفرجي في هاد الرسم هو لو كراب. داكوغ كروستيون. Il fréquente l'école de conduite de Madame Puff. داكوغ كيمشي ليكول سيارة التعليم ديال مدام بوف أو بيان بوف. لا صدق هادشي إيه تقدر تكتب بالرسم. Mais échoue à chaque tentative pour obtenir son permis de conduire. وديما ما كينجحش في البيرمي، ديما كيسقط. À chaque tentative كل محاولة كيسقط في البيرمي ديالو. Bob l'éponge vit avec son animal de compagnie de واحد الحيوان أليف سميتو Gary. Ses voisins الجيران ديالو sont Carlo, Tentacule, un calamar qui est aussi son collègue au Crab Croustillant. واحد الكلامار كيخدم معاه في داك لو كراب في داك الريستوران. في باتريك إيطوال، واحد نجمة في البحر سميتو باتريك. Une étoile de mer, son meilleur ami. Donc voilà le texte. على سبونج بوب. وقد يقرا دونك باش نوصفو هاد البيرسوناج خصني نوصف ثلاثة ديال لي بورتري. لو بورتري فيزيك، لو بورتري مورال، et la tenue vestimentaire. يختلف في اللباس والمظاهر الخارجية، يختلف في الأحاسيس والمشاعر الداخلية والملابس. دونك باش يطلب منك الأستاذ يقول لك مثلا في لا ديسكريبسيون باغ اكزومبل دان بيرسوناج سواء يقترح عليك ولا من الاختيار ديالك،
خصك توصف ثلاثة ديال لي بورتري فيزيك مورال فيستيموندير. دابا نشوفو هادشي مزيان في هاد الدرس. دابا ندوزو نحاولو نجاوبو على الأسئلة. جيكوت كي جو كومبخون. السؤال الأول قالك لو نون دو بيرسوناج، باين هو بوب ليبونج ولا بونج بوب. Je dégage la couleur de ses yeux. اللون ديال العين ديالو هو بلو. La couleur bleu. La couleur de sa peau il est jaune. اللون ديال الجلد ديالو صفر. La couleur de sa cravate il est rouge. La couleur de son pantalon brun. مزيان. ندوزو لداك الطابلو اللي عندنا في ديك لا كيسيون الأخرى. بحال هنا لو نون دو بيرسوناج دينا له سي بوب ليبونج. هنا لي كاليتي فيزيك. لي كاليتي فيزيك هو لو بورتري فيزيك، الوصف ديال المظاهر الخارجية ولا ديال الجسد. نوصلو العبارات ديال لو بورتري فيزيك. دونك هما عندنا هنايا لي يeux bleus, la peau jaune moutarde, il a de nombreux peaux répartis autour de son corps, une bouche laissant apparaître des dents écartées. Deux, les qualités morales. قلنا داكشي اللي داخل ماشي بحال الجسد، داكشي اللي داخل الوسط مثلا اجتماعي متعاون ناشط ولا فاعل ولا المهم داكشي ديال الأحاسيس. دونك ديناميك. ديناميك هي أكتيف استراتيجية حركي. أوبتيميست متفائل. إي نايف بدل. لا توني فيستيمونتير ملابس. chemise blanche, cravate rouge, pantalon brun, des chaussures noires. Les adjectifs utilisés. Donc, باش نوصف ضروري كنستعملو واحد الناس ولا l'adjectif الناس. Donc, on a bleu, jaune, dynamique, optimiste, naïf, brun, noir. Les verbes utilisés. Le verbe avoir, être, ressembler. Avoir, être, ressembler, هي الصفة. D'accord. Donc, ديما بخصوص avoir et être ديما كنستعملوهم في la description. بالنسبة للبورتري فيزيك كنستعملو avoir غالبا في l'imparfait. Il avait des yeux noirs, il avait des cheveux noirs aussi, il avait par exemple un visage ovale, il avait une bonne tête, il avait... D'accord. بالنسبة للبورتري مورال il était courageux, il était gentil, il était... D'accord. مزيان. بالنسبة للقضية أخرى بالنسبة للبورتري ممكن ندير واحد الوصف إيجابي ولا وصف سلبي. مازال غنشوفو المثال تا هو. دونك كتسمى لا ديسكريبسيون فالوريزونت هي وصف إيجابي و لا ديسكريبسيون ديفالوريزونت. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. دونك هذا غير الدرس الأول في لا ديسكريبسيون ديال الوصف ديال لي بيرسوناج. غادي نزيدو درس آخر ناخدو أمثلة نديرو واحد لا ديسكريبسيون ديال شي بيرسوناج. غنتمنى لكم التوفيق.